صلى الإله على الحبيب محمد صلوا عليه وسلموا تسليما أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا الله يرسلام ما شاء الله تنقيخ يتمتن بركة شغلتشن خاستم بو اللهن وي خاستم بوتن تنگر غدر گياچ در ديوخ نيس نوق نيس در طولن بلر ديوخ وي الله لرلو ويش سنوين ونخ ووچ عمليخ الله شا نسوينرگ نسولو تقصو تلينرگ نسوا تحاق كرور واتعون استيوشل الله ووتر قديل سخلرت شا تحاق وإيش يتناق واست واتن اس إيش تيوشل وي إيلا بايمر وين باتشا مسال وي بعرگي سمو قادل محمد اللهن لايئة تن إلش خلارتسا تن قالمخ أقريا ديكنيك تن دواتخ خلارتسا دال نيس ناق بقدين داحوش أو آيتين إدين مسوء دين اشتحتول ورحم الله تيشغلر قاچ ميدوقوين يا الله قيخية تنبيه أحتناخ تن تنش ديكش دوزلخ تن يعريخ زودريخ بوصل بنيغنان ويخيل بولج سون الله دوح دوق ديشتل سويجري اللهن إلچن باش خلش يوچلوي الله القيخية ما شوخل تنة دوزلنا بايغمر أمة باش خلش يوچلوي باش خلش بايغمر أخيوشيو الله وي بايغمر وزونا الله القيخية ما شوخل تنة دوزلنا ديسنش أمتي الله دنيا نحتحت باش خلش تقاستينا إدال تحيرش تنقح شيقح يرشيو تحيرش تن أمتي حيول باش خلشيو وي بايغمران أمت شاقيخية مخل أمت دو دال لردن أمت دو دال سيدن أمت دو شاقيخية مخل أمت دو وي بايغمرخ شادوازن دولون ديل الله يرقيخية مارشو خل تنة تندوزلنا الله بايغمران أمت أخقيخية بر تو أمة سيدو الله سي لعوزو بايغمران أمة سي شين بايغمر لارمي خلارن دينا هق أمة باش خلخيو الله سي لعوزو تن هوانس حانا لين خلار تن أخقيخية بيش تن بايغمران سيداش تو أمة حومي بايغمر وزوش الله يرقيخية ماشو خل تنة تندوزلنا ويلا حال خلدل أمتشا غازوة يدني داش تخلا يا غازوة ديشا هوانسخ رزق دوش يا غازوة ديشا هوانسخ رزق دوش تخلا طول صونخا تير غازوة قوبل خلرن بالغلو شاش يقن هوانس صحاق قولين تحن متح يعدى يتنا تاقستيغلر تأيواسن تو إياجين دعياق تشخل شخلا تاقا بايغمران سموق دول شخلا تو بايغمران تحيتين شيرا سموق دول شخلا تو زامنا خلبل الله شيغازوات قابل درن أما ويحوميش بايغمران أمة الله يرقيخي تماشو خل تنة تندوزلنا الله هوان صحيت شين حانل درتسا سيدنا صحيح جينح أبو هريرة تيتن حديث عديئن الله ريز خلتن تو إيلر الله ان إلجنو الله يرقيخي تماشو خلتن تندوزلنا إيلر آل سون بخيهم دالله سوال حلخل تحني بايغمران تدل دول وشت ألجا سون سين دل دات إبخيهم تقا سأمة دل دو إبخيهم سيوغ بولش لارمن سسيداش باخ بايغمر بخيهم دل لسون سوال حلخل تحني بايغمران دل دوت الله سون هوان تحانا لينا سوال حلخ تحني حانا لين يوت مدوقهم دو وي بايغمران أمة مجين أقري بزقي خيتم أقري تن مرشو أخلتن الله هوان تحانا لينتن شان يقع يقع إيشولش اسكرو هوان سيقشا بايغمر دوشلوچن شداق ديشخلا تقا غشلوچن تحداق تقا بخيول داق
Paygmar şiyana xarji doğ çed adu yaqşqalla. Silahç Allah نجح الله أزلح دينا يازدين تخلي حار دق عازب قوشل مدرشق أشيسري الله تشاريخ يتسبول مخبحنيح شاش يقن هوانس يأشين مجينج حانلش نوقع يقن يول الله ويبايمرنا هوانش حانلينا دعدخنش سحني أمة بايغمرنا حانلين خليوت إذا الله إلشان باشخلق تسحقيو إباشخلش ويبايغمرا تن أمة أيو دنيا نحبولشح إخرتا قاجلي صحيح جينح أبو هريرة تيتن حديث عديان الله ريز خلتن بايغمرا الله يلقيغي تمارشو خلتن تن ديوزلنا إيلر الله بايغمر يحتحن بايغمرا غازوة تنير إي بايغمر يوشع ابن نونو تقائي غازوة بيت المقدس صحيوق شغل غازوة تو بايغمر يحتحن بايغمر غازوة تنير شي قومي إيلرتسو سونت يحمى هواتا زودا يالين تنت يرخلز والستاقا إشت سونت يحمى هواتا تسين وقدين تنت خو تلين والز ويرقا تسين تخو تلين والواتح إشت سونت يحمى هواتا جا ياتنا إجا ديخكن دال داتح تاق إبايغمر يوشع ابن نون غازوة آرويلر الله تنكيكش قولا تولم أبيلر دقا هوانس نش إيه خير تار إهوانش داقوليچا ستيغلر تسيويا سير تارن اشياغوا تاق قير ويلر إبايغمر هوند ألش الله شيغر غازوة قوبل تدينن ديل إيلرتو هور تايب نيرا تحت يشيش قوناقچو بيعت دير دوسون هور تايب نرتحت يشيش قوناقچو جاغوا ييروسون بايغمر إيلر تن بيعت دير وشت ألشا هور تايب نرتحت قوناقچو بيعت دير تن تقا تحنا يشينا قوناقچن كوغ يوشع ابن نون بايغمران كوغ أغلتر إجاغوا اوچ ولوش تن قومخ ولش تنستيق كوغ يوشع بايغمر كوغ أغلتر تاق يوشع ابن نون بايغمر إيلر تياشن بيك بوشت حق بنيحة تياش بيك بنتعم وشت ألشا هوانسخ داخني لجقينا هوانسخ داخني لجقينا تعمشي دول داقين إيه لجقينق إيلر تو شوت تياش بيك بو شو تايب نوش آغوية يزريوسون تاق تن تايب نوش آغوية يرسون هوند ألشا يوشعن خئن مخلا يشبك حبنا يقول ستانجرس حدو تاقتن تايبنو بيعة تيشا يوشع بايامر كوغخ تسحنا يشنا قونخشن كوغ تلتر إلرسو تيشبك شوتسبو تاقوو قارا بيجن كوارتختر دشو كوارت صحبير بيجن كوارتختر دشي لجقين خلتار تار إيووق هوانسشن تقواسچا ستيغلر تأيواسن يا جيرتو إش واي بايغمرا الله يلقيه تمارشو قل تسنة تنديزلنا الله سيدنا تسنة تن أمتنا هوان صحية حانل دين خلرت طبراني ترمزين سنن جيناح عبد الله ابن عمر ابن العاص ديتن حديثيح الله ريزخل تارشيني ديان تو إيلر الله الله ان إلشا الله يلقيه تمارشو قل تسنة تنديزلنا بيسن لامز دغارتر تبوك يح تبوك غازوة يح تاقتن أصحاب يختصحبوا القونغي إلر ودعيتر روم خوش تن تعدن قيرش إلر ودعيتر بايغمر شالامز دين والج إيلر وقبيسن بخيهم دلسون سيال حلق تحني بايغمران ديل دوت تسارق تحق الله سون هوان سحانا لي سيال حلق تحني حانا لي نيوت إذا ويبايغمران أمة لا رنبو إذا الله ويبايغمران أمة سيدر دو إذا ويبايغمران باش خلقيو الله هر أمة قاستأدن تن هوانس إيت مجين خلر تول صونخ الله نيالشنوا الله يلقيه تماشو قلت سنة تنديزلنا
غازوة دعدولش شي أصحابشك أولش خلا شاوين چونگر سحيقن هوانت تنيو تحام شي موستغ ويح تنتم غرس إيوين چنبو وشت ألچا سو تحاموش لكوين يح تنغور جيرز تنهم نشأ سحيوتو ليتو إذا وقوانت شان تخل شرگيوتون برق بوصل ناخن يقح يقشل هند ألچا بايامرن أصحابش هوانتش سحق قوليوي تأقتار نقح دعيس يقرش غاشلوچنا غاشلوچن صداقة تقا دواشلوچنا شداقة داش وشت ألچا غورح ولش تملوچن شداقة چوش صداقتن شين تقا وجداقتن غورن تقا إذا اللهن ألچن أمتن باشخليخ باشخليو الله القيخي تمار شوخل تنة تنديوزلنا إذا دوق سيدو پیغمبرن أمتن الله شاء أتباش خليت قاستين خلر تنديلا ويدقي دديز إرسي خل ديز وي اللهن ألچن أمتير خلرن إهم قبولش ناخنا دعخا ايتيز سارن وي پیغمبرن باش خلش يوزي ترحم وي پیغمبر ميالوزو دعخا اي ترحم الله القيخي تماشو خل تنة تنديوزلنا ألچ ووزن چنا إويزلرو تنخ تيش واتشن إووزچا تنت إحوزر وإي تنخ تيشر وإي پیغمبرن إرسخ إرس إيترحم پیغمبرن لارمت لارمي خلرحم پیغمبرت تحنا يلسمن يخلرحم تنديلا ويعام ويز اللهن ألچن باشخلش الله القيخي تماشو خل تنة تنديوزلنا أصدعولش إيلر باشخلش يوزرو وينا بوسل بناخنا عامدو پیغمبر مالوزو تحقيقيتشا بوسل بستغ إيمان يحصوول إيويش خلچنا إقيدو قويزلو پیغمبر باشخلش عامورن پيدن يخدو اللهن ألچ ووزش يتسنخ تيشش باتشناخنا ويملوچدو خايتر پیغمبر ملو خايتر هند ألچ تسان اللهن ألچ نخلاتن هم متخا تندل ويدي قردو وي پیغمبر قيچارن ووزيتر وي ووزيت ويزي سيلح ولچ الله تنقاچين يولچ باش خلش قولاني إموخ وزوين قبولچ پیغمبر يلأ ملبول ناخلأ الله القيخي تم مرشو خليل تنة تنديوزلنا سيلح ولچ الله ديوخ وي هربوت ويك دقخز چق بقيتر وي مارخ نش ألامش تو قابل إشت وي سجودش ركوعش ويقر عمرة تو قابل در حق شرح وي حجت أدخ أتو بر سديل وسديل أتو بيحتخ ديوخ حوك يا الله ديوخ حوك يا الله حق يزج خينح حق بيزج بطح حيسيلحج تو حجت أدخ تخ أتو بر يا الله عرفت لو محلاتر لو أحتخون حي نتقت هاي لاتن أستيقلين أديل أسقخيتم أمارشو أيوخ وي پیغمبرن محمدنا تندوزلنا الله يسلم ما شاء الله تنقخيتم تنبيركت خلچن صلى الإله على الحبيب محمد صلوا عليه وسلموا تسليما.